ايش هالحكي هاد؟ معقول؟ هدول قليلين الادب عم بيقولوا هذا الكلام على اخي وحبيبي ابو عايد؟ ايه والله يا ابو جمعة، وما لنا غيرك تحكي مع جناب الاغا مشان يسامح ابو عايد ويطالعه، هو وعدني انا والشيخ ابو خليل. وكلي الله خيتو، طالما جناب الاغا وعدك الرجال صاحب ذمه وبينفذ وعده. على كل حال انا راح اذكره وان شاء الله ما بصير الا كل خير. تكرم عيونك، اذا انا ما رقدت لاخي وحبيبي ابو عايد لمين بدي ارقد؟ وانا ما راح انسى لك هالمعروف. اعوذ بالله يا خيت، انا قصدي اخدمه بس، هذا حبيبي واخي ابو عايد. على كل حال ان شاء الله بكره راح احكي لك مع جناب الاغا. وليش ما بتدق الحديد وهو حامي وبتحكي معه هلا؟ لك يا خيتو جناب الاغا في حلب لحد هلق ما رجع، امتى ما رجع بالسلامه بحكي لك معه. الله يطولنا عمرك ويخليك يا رب. شرفتي يا خيت، الله معك، مع السلامه. مرحبا بنتي. اهلين عمي ابو جمعه. هنا ام عايد؟ يوم يا يوم عمي ابو جمعه. اهلين اهلين بابو جمعه، كنت جايه عندك حتى اسالك، حكيت لنا مع الاغا ولا لا؟ ولو يطول لنا بعمرك، معقول انا انساكي يا خيت؟ حكيت معه وعدني هاليومين يخلي سبيله لاخوي ابو عايد. عم تحكي عن جد؟ الله يجزيك الخير. ما قلت لك يا سعدة انه عمك ابو جمعه ما راح ينسانا؟ ولو يا ام عايد، ابو عايد اخوي. الله يقويك ويعطيك العافيه، والله انا خجلانه ومستحيه منك، وهالمعروف ما راح انسى لك اياه ابدا، ولو عندي سكر لعملت لك كاسه شاي. الله يسامحك، مو بيناتنا. على كل حال بس يطلع اخي ابو عايد بالسلامه راح نشرب قهوه وشاي كمان. ما شاء الله، وكان هالعنزه شقد حليباتها؟ والله حليباتها قيطعه هالايام. ابو جمعه بدي اطلب منك طلب، بتخجلني؟ تفضلي خيتو. هي العنزه هديه الك من اخوك ابو عايد. لا لا يا ام عايد، هيك بزعل منك. ها والله العظيم واسمه الكريم الا تاخذها. يا سعدة فكي هالعنزه وش حطيها لعمك ابو جمعه ياخذها معه. الله يسامحك يا ام عايد، بس لو ما حلفتي. هاتي عمي، هاتي هاتي، الله يرضى عليك، هاتي هاتي. تعال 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 تعال. السلام عليكم. ما تنسانا يا ابو جمعه. يوم شلون بتعطي العنزه؟ شلون هنت عليكي؟ العنزه رح تكون اغلى من ابوكي. ابو جمعه ما رح يساعدنا الا اذا بلع، فهمتي؟ شبك يوم؟ وين شاردة؟ وين بدي أكون؟ شاردة عند أبوك. طيب يوم، أنت ليش ما بتروحي بتطلبي من الآغا إنك تشوفي أبوي تاخدي له معك شوية أكل؟ خايفة ما يخليني أقابله. وليش بقى حتى ما يخليكي تقابليه؟ إيش أبوي قاتل قتيل يعني؟ لا بس الآغا صعب كتير يا بنتي، صعب. إيه بتكوني جربتي وما خسرتي شيء. طيب يوم، إيش رأيك أروح معاكي؟ والله كتير مشتاقة لأبوي. لا أنت ما بصير تروحي، لا بريدك تدخلي على السراي ولا يشوفك الآغا. يوم الله يخليكي، والله كتير مشتاقة أشوفه. آه منك يا آغا، منك لله، حرمتنا من شوفة أبو عايد. هلق بس نخلص شغل بدي أخذك تشوفي أبوكي. الله يخلي لي إياكي يوم، معناتها هلق بس نخلص خبيز بناخذ له معنا خبز تازة. يلا.